انا هذيك اللي signalé les seigneurs. زيد تقدر تفيرمي غير يا خو، غير واش تفيرمي خو؟ يا خو هاي شوف. Qualité شريكي، la qualité. اسمع بلاطاش تبدل معايا يا خو، زيد لا دراهم والله العظيم يا خو. شريكي. والله sérieux، انا ما با واحد نبيع لك 9 مليون شريكي، روح كاين مسروق، المردوخ، مقطع. والله شحال عيط لطفي، شريكي يجيب لك واحد كاش 100. كاش واحد. 100 اورو يديه لعمرو، ما تقعدش 100 اورو يشريه لعمرو. لا لا، ها. فيلمي شريكي، فيلمي. Bien sûr. Ah, il te filme tout le temps. Qui 8 gigas, filme autant que tu veux. فيلمي. بابا. ها؟ تاعي فيه GPS. ها هي شريكي، étanche. كيفاش عيط؟ Étanche. كاميرا والله. ترميه دير واش حبيت، normal عندك. جيب normal. ماشي étanche بصح فيه GPS، فيه appareil photo. شريكي بزاف انت يعني كنت حاب دير les cadeaux هكذا ولا ça serait pas drôle. هذا تاع سمير. اه تاع ايه ياسمين. C'est truc يدبر لي واحد هكذا bon prix. ايش خصني شريكي؟ وين كيفاش نسقسي؟ ما عنديش انا contact. مولي. Même internet ماشي connecté شريكي. Connecté كاع شفتو. تخيط، روح تخيط سلاح. لا لا، je rigole tout à l'heure. اللي يديروا مصلم جيلات يخبيوها هكذا. Oui ما ندير هذيك. في السبيطار سلاح، روح تخيط. تاع les hôpitaux شريكي، كيفاش يجيوك تاع les hôpitaux؟ احكي لنا كيفاه. يدير فيك ça va خويا. هاد فيلمات. احكي للعباد اللي يجيوك شريكي كيفاش. La célébrité, c'est bon. آي. خنزر خنزر فيه، ايه ما شافوش كيفاش يخرجوا. À bas les paparazzi. اه. فيلم فيلم. اي فيلم يعني فيلم. Ne me regardez pas comme ça. ليك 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 شيء narcissique. كيكي مانيش نشوف روحي. Ah ouais. Oh la C'est du classe. Narcissisme à retardement، على بالي بلي نشوف روحي. C'est du narcissisme passif. Donc نستيلي. Tu n'as pas besoin de te voir. Avec هذا C'est le stade ultime du narcissisme. Je vais Tu n'as même interpréter plus le besoin rôle de te de voir. l'intellectuel اللي يتضارب هكذا زعما ماشي اللي تنضرب يا صاحبي. C'est quoi ces manières؟ صح اخو، ça va. هاك فيلم فيلم شريكي. ديك. C'est les lunettes pour attraper les filles. C'est ça l'histoire. Ah bon. شريكي وريني تشوف ذكا كيفاش دزنا في الروح. حبسها جبدها صح، فيلم bien ساعة ومن بعد. Moi je lui ai pas dit bonjour, je lui ai dit au revoir. Ah, c'est vrai. Mais je lui ai dit au revoir. شكون اللي va partir؟ Hasta luego. Bye bye. Mira, هذا وين لحقت الامين وحده هكذا وشنو 2008 au ciel. اه. Tu seras distribué en Algérie. Avec فيلمي. بصح moi j'ai le nez un peu tordu moi. Non معوجين، حتى هما معوجين شويه. كاع on a le nez tordu. Cette famille. C'est caractéristique ça. Ah bon bah c'est. قالت ما بدات الماكله. اه وقت الماكلة. لا. يلا صح. اي فيلمي شوف. Ah فيلمي. tu filmé. Mais juste une photo باش نشوف راسي بهاد les lunettes. اصبر تشوف. Parce que si ça marche bien.